سلام نصارى ديالي، جيسبر كو فوزالي بيان. اليوم جيتكم بواحد لا فيديو جديده اللي هي واحد الخبز كوري، بان كوريان. سي ان ميلانج دو سكري سالي. بور لي فان دو سكري سالي غادي تحماقوا عليه كيف حنا المغاربه تبارك الله مولفين بالحلو والمالح. فرانشمون سي ان بون، ان تري تري بون ميلانج. لذيذ بزاف، غادي تشوفوا فيه شويه ديال المراحل باش كيوجد، ولكن صدقوني لذيذ بزاف. يلا نبداو على بركه الله. دونك البنات، اول حاجه غادي نحتاجوا ليها هي 35 غرام ديال السكر. غادي نحتاجوا 30 غرام ديال الزبده، وغادي نحتاجوا 375 غرام ديال لافارين، واحد القبصه مزيانه ديال الملح، وغادي نحتاجوا 9 غرام ديال الخميره معجونه. دونك غادي نحتاجوا كذلك 250 غرام ديال الحليب. اول حاجه البنات غادي نبداو بها هي غادي نخلطوا الحليب مع السكر ومع الخميره اللي غادي نخليهم يرتاحوا على جانب. غادي نخلطوهم وغادي نخليهم يرتاحوا دو كوتي حتى هذيك الخميره مع السكر تنفعل، تخمر لينا واحد شويه ترتاح. انا ما خليتهمش بزاف حيت ما كانش عندي الوقت بزاف، ولكن نتوما خليهم 10 دقائق مزيانه باش ترتاح مزيان هذيك الخميره ديالنا. وغادي نبداو نوجدوا الخبيزات ديالنا. دونك البنات دابا غادي ندوزو، غادي نبداو غادي نديرو الطحين لا فارين مع داك الملح دان لو بول دو روبو، وغادي نزيدو عليهم هذاك لو ميلانج اللي خليناه ارتاح ديال الخميره مع الحليب والسكر. دونك غادي نبداو نعجنو بالغوبو. البنات نتوما ما تضرش ديروا الغوبو، ولا لاحظتوني راه وليت كندير في الفيديو اللي كنستعمل يدي بزاف، جيفيت ديوتيليزي الغوبو حيت عارفه كاين اللي ما عندهمش الغوبو. دونك قادر نديروا هادشي اللي كنديروا غير بيد، عجنيه بيدك بحال تعجنيه بالغوبو. دونك غادي نديروهم، غادي تعجنوا مزيان، وفي الاخر غادي نزيدوا عليه غادي نزيدوا عليهم الزبده انا تفكرت. غادي نزيدوا عليهم هذاك الزبده ديالنا، وغادي نخليوهم يرتاحوا. غادي نزيدوا عليهم الزبده، غادي تعجن مزيان، وغادي نديروه نخليوه يخمر من بعد. ها نتوما غادي تشوفوا معايا البنات. سي نورمال كدينا شويه لاباط تكون كتلصق، ما تخافوش، هكا خصها تكون لا تيكستور ديالها، ما خصها تجينا قاصحه. دونك ولا شتوها جاريه بزاف عاوتاني كيف نقول لكم ديما ما خصكمش تكثروا. الا شتوها جاريه بزاف ديروا واحد شويه ديال الطحين، لا على حساب، حتى على حساب الخميره، على حساب الطحين. وسي كاين دي مارك اللي كيكونوا كيشربوا دغيا، كاين اللي دي مارك اللي لا فارين ما كتشربش دغيا. دونك البنات من بعد ما خليتها خمرات مزيان، العجينه ديالي كيف شفتوا معايا دابا غادي نديفيزيها. جاتني واحد 6 ديال الخبيزات. دونك غادي ندير الخبيزات ديالي، غادي نفرقهم. ما محتاجين صراحه ديروا طحين ولا باش دغيا يعني راه دغيا تكركبوا الخبيزات ديالنا. دونك اون فاي سيي دو فورمي هذوك لي 5 بيتي بان او بلوتو 6. كيف كتشوفوا ما محتاجش كاع الخميره الطحين، يعني واخا كتلصق راه صراحه لها رطبه مع تعجنت مزيان دغيا كتفورمي لينا هذوك لي بيتيت بول. دونك بعد دابا ما فورميت لي بيتيت بول ديالي غادي نخليهم يخمروا عاديين بحال الخبز عادي. غادي نغطيهم وغادي نحطهم على جنب حتى يخمروا في شي بلايصه سخونه. دابا البنات من بعد ما خمروا كيف كتشوفوا معايا الخبيزات ديالي غادي نديرهم في الفران. غادي نديرهم في الفران يطيبوا حتى يتحمروا. ها هما الخبيزات ديالي البنات وجدوا طابوا تحمروا. غادي نخليهم واحد شويه على جنب يبردوا. غادي ندوزو نوريكم لافاس اللي غادي نعمروا بها هذاك الخبيزات ديالنا. دونك اللي هي اول حاجه غادي نعمروا بها هي لا ماسكاربون. حنا عندنا 250 غرام ديال لا ماسكاربون مع 25 غرام ديال السكر. غادي نخلطهم بجوج. مزيان. كيف قلت لكم شفتوا راني ما درت الغوبو، خليت كلشي كندير كلشي بيد. دونك غادي نخلطهم مزيان. من بعد غادي تخلط لينا مزيان هذاك السكر مع لا ماسكاربون. غادي نديروهم دون اون بوش ادوي وغادي نحطوهم على جانب. هذه هي العماره اللي غنعمروا بها الخبيزات. هانتوما غادي تشوفوا من بعد كيفاش.
غادي تجيكم البنات شويه غريبه هاد القضيه ديال السكر مع الصالي، ولكن عرفتوا شحال دادين حتى من بعد غادي نقول لكم. ولكن صراحه له بنان. واخا تشوفوا هاد ابخي لا قدروا نتوما راه بغيتو تنقصوا شويه من السكر، ولكن صراحه ما كيجيوش حلوين بزاف. كيجي واحد الملوحيه مع السكر مع الحلاوه يعني متعادله. دابا من بعد ما غادي نسالي التعمر غادي نحطهم على جانب وغادي نوجدوا الباقي. هذا اللي غادي نغطسوا فيها، اللي غنغطسوا فيها الخبيزات. دونك غادي نحتاجوا 120 غرام ديال الزبده دايبه، 100 غرام ديال السكر، بيضه والملح والمعدنوس ناشف والثومه. الا عندكم المعدنوس طري يكون احسن. دابا اول حاجه البنات سمعوني مزيان، غادي نشد الخبيزات ديالي، غادي نقطعهم على 6. ما غاديش نقطعهم حتى الجن حتى الاخر، غادي نخليهم واحد شويه شادين في راسهم. فوالا بحال هكايا 6 بورسيون، وغادي نخليهم لاصقين في بعضياتهم بحال هكايا. دونك غادي نقطع الخبيزات ديالي كاملين توجور ان 6. دونك فوالا كيف كتشوفوا معايا. دابا البنات من بعد ما قطعتهم الخبيزات ديالي كاملين غادي نشد هذيك لا هذيك لا كريم ديال الماسكاربون مع السكر، وغادي نحاول نعمر في كل القنيتات. كنظن راه باين في الفيديو. دونك غنحاول نعمرهم في كاع القنيتات حتى واحد شويه في الوسط. بهاد لا كريم ديالي غادي نعمر الخبيزات ديالي كاملين. فوالا كوم سوسي. البنات كونوا واثقين ان هاد لا كريم هاد هاد القياس اللي عطيتكم غادي تكون كافياكم لهاد الخبيزات كاملين اللي هاد الخبيزات كاملين اللي وجدوا لينا لي 6. دونك البنات من بعد ما غادي نعمرهم كاملين غنسالي التعمر ديالهم. دابا غادي ندوز للمرحله الاخرى اللي هي الاخيره، غادي نغطسهم في هذاك. سمحوا لي البنات بالحق راني مشات ليا هذيك لابارتي اللي كنت خلطت فيها، راني كيف كتبتها دابا نسيت، مشات ليا. دونك نسيت ما قلت لكمش. غادي تزيدوا واحد 3 المعالق ديال لا مايونيز، 3 المعالق الحليب و2 معالق ديال لا مايونيز البنات. سمحوا لي مشات لي ديك لابارتي اللي كنت خلطت فيها. دونك المقادير رشتهم في الاول، ومن بعد خلطناهم مع 3 معالق الحليب ومع 2 ديال المايونيز. ودابا كيف كتشوفوا غادي نغطسوا هذوك الخبيزات ديالنا. دونك اون فا ايسيي ترامبي هذوك لي ترامبي لي بتي بان. اون فا بيان ايسيي دو ندوزو هاد ما عرفتش شنو كنسميو هاد لو ميلانج. غنحاولوا ندوزوه في كاع القناه. البنات غادي نكمل هكايا حتى نغطس الخبيزات ديالي مزيان. حاولوا معاهم شدوه معي بالخاطر باش ما يتحلوش باش ما يتهرسوش. ومن بعد غادي نردوهم في لا بلاك دو كويسون اللي غادي نردوهم غادي نردوها الفوق. دونك انا كيف شفتوا ساليتهم كنت شويه زايده طلعت شويه، بقيت غاديه وكثرت بزاف دونك سال ليا، ولكن معليش ما خسر والو. دونك البنات درت شويه ديال الفرomاج ودرتهم 10 دقائق في الفران 180 درجه. وها هما الخبيزات ديالي وجدوا كيف كتشوفوا كيجيو واحد اللذه وما نقول لكمش واحد الريحه. يا ريتكم شميتوها معايا. الريحه عاطيه ديال الثومه مع الزبده مع الفرomاج لا ماسكاربون الدادين دادين دادين بزاف. صدقوني غير جربوهم ولو غير مره، حيتاش كتجي شويه ملي كنسمع دابا راني سخونه راني كنت حرقت كنت يلاه جبتهم سخونين. عاد جبت لا فورشات باسكو فريمون سخون. حاولوا تخليهم يبردوا واحد شويه، ماشي بزاف غير يدفاو واحد شويه. كيجيو دافين شويه، كيجيو زوينين بنانين احسن من باردين. والا لا ماسكاربون تتقصاح كلشي تيبرد تينشف شويه. دونك البنات جربوهم دادين روعه، شي حاجه جديده اللي ما مولفتش كنديروها.
ولكن صدقوني لذاذين. انا جاتني واحد الفكره قلت علاش لا، بحال دابا ملي يكونوا معروضين علاش ما نديروش هاد الخبيزات ونديهم، سا شانج ان بو هذاكشي اللي كنديرو ديما الملوي والبغرير ولي غاتو فوالا tout le temps la même chose. Des fois ça fait voilà, c'est bien de changer et de faire de quelque chose de nouveau. Donc je vous conseille vivement à les tester, franchement ils sont super bons ces petits pains. دونك البنات غادي نقول لكم سالات لا فيديو ديالي، نتلاقاو في لا فيديو الجايه وتهلاو في راسكم. جيسبر لا فيديو تكون عجبتكم وجيسبر انكم غادي تجربوها، وغادي نقول لكم على بروشين فيديو.